22/2، اليوم تمت علي سنة جديدة، هو اليوم يوم عيد ميلادي، والأتمناه منكم وهديتي اللي تعطوني إياها بعيد ميلادي هي أن تدعوا لي بحياة جديدة وسعيدة، وإزالة هاي المعاناة اللي شفتها من الأعوام الأخيرة اللي مرت بحياتي. يا رب تكون سنة حلوة علي، ومو بس السنة، بعمري الجديد كله يكون عمر حلو، وعمر مثل ما تقولون كله مملي بالسعادة والرفاهة والطيبة والمودة والرحمة. الأترجى منكم أي واحد رايح للزيارة ويشوف هذا الفيديو أن يدعي لي بالسعادة، وأي واحد يصلي ما يصلي أن يدعي لي بالسعادة وإزالة هاي المعاناة اللي شفتها بالأعوام الأخيرة بحياتي. يا رب يزيل الهم والغم عن كل إنسان مهموم ويتمم عليه بالسعادة، وأنا وياهم أن أكون سعيد وإزالة همي. قولوا آمين. فأترجاكم رجاء تدعوا لي بالصلاة أو من غير الصلاة، أو كل شخص بالزيارة أن يصلي لي ركعتين للسعادة إلي بحياتي الجديدة. وجزيل الشكر لكل شخص راح يدعي لي، يقولون دعاء الغريب مستجاب، وإن شاء الله كل شخص يدعي لي راح يستجاب دعاءه، ويا رب يتمم عليكم بالصحة والعافية والسعيد. الله يكثر سعادة بجاه هي أم البنين، وجاه دم الحسين عند رب العالمين. ودعناكم.